شتيه جاب الله التيسير هو هذاك، ما جاش ماشي مشكل، الحمد لله على كل حال. صباح الخير، good morning guys، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا la vidéo ديال هذا النهار. اليوم بغيت ندير معكم spend a day with me، نهار كامل غادي نصور لكم كيفاش كيدوز عندي وكيفاش داكشي. المهم انا déjà في الصباح غسلت شعري، ماشي غسلت شعري، غسلت كلشي، دوشت و فيقت ولدي، ودابا كنصور لكم. انا ناخذ les vitamines ديالي هما وغادي نوجد الفطور وندوزو النهار كامل مجموعين. انا نوجد الفطور، نفطرو و après ندي ولدي يلعب شوية في المكتبه، نصور لكم طبعا، دايرين شي انشطة وداكشي نصور لكم وغندوزو النهار كامل مع بعضياتنا. صافي هنايا كنقطع ال mushrooms باش نديروهم مع اومليت الفطور. هنايا صافي كنخوي اتاي باش نفطر. وصافي هنا جالسة كنشرب اتاي، تفكرت خصني نرطب وجهي، نضت جبت ال moisturizer. هنايا اختي جالسة كنوريكم الحداقه، نضت كنغسل المينات ديال الفطور. هيا انت اختي على الحداقه. صافي هنايا جالسة كنتفرج وكنشرب عصير. وصافي هنايا ندير واقي شمسي sunscreen. صراحة هاد ال sunscreen هذا واعر بزاف، كيخلي واحد ال glow زوين بزاف، هانتوما تشوفوا. شوفي لي اختي على ال glow اللي خلالي، واعر واعر بزاف. Neutrogena احسن sunscreen، الا لقيتوه خذوه البنات، واللي كتعرف شي sunscreen مزيون تكتبوا في les commentaires. شوفوا لي دابا عاد وقيلا نقول لكم صباح الخير. شوفوا الجو، شوفوا الجو هاد النهار كي داير، شوفوا شميشه. دابا صافي دخل الصيف. صافي دابا لبست لولدي ولبست انا، مصوبتش الميك اب بزاف، درت غير sunscreen ودرت ماسكارا ضروري. وصافي دابا غادا للمكتبه، لبست لولدي وخرجنا نمشيو للمكتبه. قال لك دايرين shows وداكشي وانا خصني نشوف داكشي ضروري، ما يمكنش ما نشوفش. ايوا صافي انا خرجت. ممكن شي ناس شحال ظريفين هنايا، كنكون غادية كيبقاو hi how are you doing، hi how are you doing، have a nice day. وراه بزاف هما عاوتاني الجيران باقيين كيقولوا لي hi. حق الله. لا صراحة شي حاجة اللي كنبقى نستغرب لها، حنا ما عندناش في المغرب هادشي بزاف، ولا في المغرب كلشي داخل سوق راسو، هنايا والو كلشي كيقول لك hi how are you doing، هما داخلين سوق راسهم، يعني ما يدخلوش في اشيائك. و même temps كيقولوا لك hi، كي دايره، لاباس عليك، نهار سعيد، have a nice day. حاجة مزيانه. وراه عرفتو فاش كنت يلاه جيت الميريكان وكيبقاو يقولوا لي hi، how are you doing، كنقول لهم ملي كيعرفوني. عاوتاني فاش كنت فاس ومشيت لطنجة، طنجة كيقولوا الجاره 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 بزاف. وكنت كنمشي نتقضى ولا شي حاجه، كيقول لي وانا صوبت معاك الجاره، وقديره فيها، ولا كيقول لي هاكي التقضيه ديالك الجاره، كدير هذا فين كيعرفني بلي فين ساكنة ولا جارتو. انا كنبقى طرح 100,000 سؤال، وهما اصلا في طنجة كيقولوا الجاره، ماشي زعما حيت انا جارتو ولا شي حاجه، لا، هما هكا كيقولوا الجاره. وحتى هنايا واخا ما كيعرفوكش كيقولوا لك hi، how are you doing، have a nice day. هنايا الناس friendly بزاف بزاف، كلشي كيقول hi، ما كاينش شي واحد اللي ما يقولكش hi، how are you doing، ضروري. ايوا هذا مكان، خليكم معايا دوزو النهار. شوفوا ال glow اللي عطاني هذا، عجبني هاد ال sunscreen، شوف صراحة واعر. شوف لقيت هنايا دايرين كيبيعوا شي اشياء، انا نصور لكم دابا. هذه كنيسه، وداك ال donation اللي كيجيو لل church كيخرجوهم يبيعوهم. انا نوريكم شنو حاطين. Thank you, appreciate. It's for sale, right? Yes. See you. Okay. Hi, cutie. How are you? You are adorable. Thank you, appreciate. Oh, Oh my God. We're here until 4 o'clock if you want to. Thank you. شو هادي؟ Oh my God، مسدودة. شو هاد ال meuble زوين، وكاين toys للدراري. بسلات عندي، الطبيقات كيعجبوني، الطبيقات بحال هكا مزيانين. انا درت معاها محادثة و درت استفسار، قلت لها منين جبتوا هذا الشيء؟ قالت لي هادو ال donation اللي كيتعطاو لل church، ال donation اللي كيتعطاو لل church كيحطوهم هنايا يبيعوهم. ايوا هذا مكان. شو الطابلوات. Thank you, appreciate. I don't know her. I don't have to smile at her. دي من تركيا. Hi. Yes. ايوا صافي، هادشي محطين، ماشي شي حاجه. المهم ما بيهاش الصراحه. انا هادشي بحال هادشي غير كنلوحو، ما عطينيش قلبي نحطو يتباع، mais voilà. Okay صافي، نكملو الطريق المكتبه، نتفرجوا شوية وعاد نمشي للدار نطيب الغدا. نصوركم كلشي هاد النهار، كونوا هانيين. كوليات طوية، سبحان الله، شو شحال مزيون محمر، سبحان الله، حميمر مزيون. Les amis، انا يلاه دخلت، جيت direct للكوزينه حيت عندي بزاف ما يدار. نطيب الغدا وليا ولولدي، وغنوريكم طبعا شنو كطيب، و نشوفكم موراها ان شاء الله. العشية ضروري نخرج نتمشى وغنديكم معايا. عرفتوا شنو؟ فاش داروا داك الافارقة وداك الشيء عجبني الحال، وجلست كنت شوية ونوض نشطح. شنو؟ صافي، انا درت العطريه وغنزيد واحد حبه مطيشه طحنتها مع شوية الماء ونخليهم يتشحروا. صافي، هي تشحرات، نزيدو عليها شوية ونخليوها. انا كتعجبني الفطيره، نزيد معاها الفطيره وصافي. صافي، هي درت بطاطا حلوة من الفوق وجليبينه ودرت عليها الماء باش تقل باش تطيب وصافي. سلام les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نقول لكم غير واحد النصيحه، حيتاش انا déjà دوزت الباك وعارفه كيفاش رجع انني ندوز الباك، وسبحان الله غير هاد الايام حلمت انني كندوز الباك عاوتاني. كيبقى تلقى واحد le souvenir، واخا دوز شحال ما دوزتي ديال الامتحانات، الباك كيبقى بوحدو. نصيحة وحده اللي غنصحكم هي انكم تشدوا ودنيكم، ما تسمعوش، ما تسمعوش، ما تسمعوش، ما تسمعوا لا الاساتذه، ما عندهم اصلا ما يقولوا لكم، لا المحراس، لا حتى شي حاجه، لا التلاميذ اللي معكم، ما تسمعوا لهمش. انا فاش كنت كندوز كان عزيز عليا ال maths و physique و sciences، كاع المواد ال scientifiques كانوا عزازين عليا. فاش دخلت دوز ال physique، déjà ال physique وال maths كيحطوا لنا بعض الاوراق، donc باش تحط الانسان بعض الاوراق وكنت شوية قاصحة شوية صعيبة. فاش تحط داك بعض الاوراق انا باقا كنشوف فيهم، وهي واحد الاستاذة تجي قدامي، كنت جالسة في الطاولة الاولى، جات جلست قدامي، حطات رجليها على الطاولة وجلست تهضر، ما بغاتش تسكت، ما بغاتش تسكت، تصوروا ما بغاتش تسكت. قلت لنا شوفوا وليداتي، هادشي اللي كتديروه دابا راه مهم، ولكن انا نقول لكم شي حاجة اهم، وهي راه ما اهم حتى حاجة. قالت لنا شوفوا، منين تنوضوا الصباح من النعاس ما تشربوش من ال robinet direct، طلقوا الروبيني وخليوه شي نص ساعة وهو مطلوق، نص ساعة وهو مطلوق، يجريو عليا مالين الدار. والله الا بقات كتعطينا واحد المحاضرة، واحد المحاضره، وانا اللي كنقول بصح بغيت تسكت. وسحاب لك جاني شي تركيز داك النهار والو، حرام واش بغى يجيني التركيز. كنقول مصطفى هادي غتسكت، مصطفى غتسكت، vraiment عصبتني وما جبتش مزيان في داك الفرض حيت vraiment démotivée. ومع تصور انا في الطاولة الاولى وهي عند راسي واقفة وكتهضر كتهضر كتهضر. سير اختي، شنو نقول لك؟ ديما بغيتش ندعي فيك، ولكن vraiment الاساتذة vraiment راعيو الوليدات، والله يسهل عليكم. الناس اللي عندهم الباك الله يسهل عليكم، واللي عندهم sixième الله يسهل، sixième الله يسهل عليكم والله ينجحكم، ويا ربي تدوزوا بخير وعلى خير. هذا راه غير امتحان ودغيا كيدوز وساهل، وكلشي هو كلشي زعما احسن من داكشي اللي كتوقعوا. كلشي قدام كيكون احسن من داكشي اللي كتوقعوا، غير الخلعة وصافي. فلهذا خذوا وقتكم بشوية عليكم، وبلا جبرتوا ديروا شي قطينات د الودنين ديروهم في الودنين هنايا باش شنو ما قالوا الاساتذة ولا التلاميذ اللي كيبقاو شحال التلاميذ عاد كيجيو من الغاز يبقاو ينغزو فيك ينغزو فيك ينغزو فيك، شنو درتي؟ عطيني الوسخ ديالك. اويلي شنو عندي هنايا؟ ما عرفتش شنو عندي هنايا. عطيني الوسخ ديالك، عطيني الوسخ ديالك. راه لا يعقل، لا يعقل vraiment. انا قلت لكم ديروا قطين في ودنيكم وسيروا، الله يسهل عليكم، الله يفتح بصيرتكم الخير، والله يعاونكم، و bonne chance، good luck، حظ موفق. قلت لكم ثلاثة اللغات. دابا انا خرجت نتمشى، واخا هكا جالسة كنتفرج، كنتفكر في الباك كيفاش دوزتو وكيفاش داز داك الايام، وكنقول بحال غير البارح، vraiment بحال غير البارح. وكنقول. كنقول مع راسي راه دازت 11 عام، يعني اكثر من 10 سنين هذه باش دوزت الباك. كتجيني شي حاجة غريبة غريبة غريبه. فلهذا كنقول لكم راه الباك ولا من غيره راه كلشي كيفوت، كلشي كيفوت. يعني انسان يدير اللي عليه والكمال على الله. ما عندنا علاش نتخلعوا وعلاش نديروا داك الخلعة وداك الرهبة كبيرة في قلبنا على والو. و fin de compte كلشي كيدوز وربي هو اللي كيسر، والانسان يحاول يجتهد ويحفظ عليه ما قد، والدعاء وربي اللي كيستر. والمستقبل الانسان ماشي مرهون بداك الباك. هو الباك شي حاجة كبيرة وشي حاجة مزيانه ان الانسان يديرو في جيبو، ولكن راه العالم اوسع من ذلك. يعني الانسان ما يبقاش يقول الباك ضروري، الباك باك باك باك، كيخلعونا. عرفتي راه une fois كتوصلي حدا ال lycée وكتلقاي طوموبيلات البوليس والطوموبيلات gendarmes والطوموبيلات العسكر وما عرفت شنو، وهذاك دايس كيقلبك وناري كتخلعي، قلبك كيخرج من بلاصتو. هو غير امتحان عادي كيدوز على مستوى الوطني وصافي، زعما ماشي داك الخلعة كامله. زعما انا دابا كنا نرجع اللور ما نتخلع كاع. انا نعقل فاش كنت كندوز الباك وانا على خلعه حسيت بيها، على خلعه على خلعه، واي حاجة كنشوفها كتاثر فيا. انا باقا عاقلة على الطوموبيلات البوليس اللي كانت جات واقفة قدام ال lycée، ولكن كلشي كيفوت. راه vraiment دابا راه 11 عام هادي باش دوزت الباك، واو. ايوا اللهم يسر لكم الناس اللي عندهم الباك واي امتحان، اللهم يسر ولا تعسروا. ديما ديروا في بالكم باللي هذا امتحان من امتحانات عادي وكيدوز، يعني ماشي مسالة حياة او موت، وماشي حياتكم واقفة على هذا الامتحان. جا جا، ما جاش ماشي مشكل. بحال ماما كانت ديما كتقول لي ماشي مهم هو امتحان، مهم هو انت ما تفقشيش راسك وما تحمقيش راسك. دوزتيه جاب الله تيسير، وهداك ما جاش ماشي مشكل، الحمد لله على كل حال. كندير skin care ديالي الليلي وقلت ضروري نصور لكم فيديو الختام. فصافي انا غسلت وجهي بهذا بيومه، après درت هاد السيروم وصافي. كما كتشوف كيعطي واحد ال glow حتى هو زوين. صافي دابا انا déjà وجدت العشاء وغادي نمشي نعس. تصبحوا على خير، نشوفكم غدا ان شاء الله. ما تنساوش على الروينه اللي مورايا. نشوفكم شي نهار اخر، نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله، نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله، وتهلاو فراسكم و bye.